عايزه تعلم عيالها ولسه تاخد الضرر وتروح تشتغل في حضانات وظيفه تعيش لها خير وبركه. يعني انا مبشوره بنيتين تعليم الابناء، واللي عايزه عندها القدره والموهبه تاخد وتفهم الطريقه ماشيه ازاي ويشتغل في الحضانات، تشتغل احلى شغل في الحضانات. انا الحمد لله يعني مش عايزه منها حاجه، لكن انا بقول للشباب اللي هم عايزين يشتغلوها صح ويتعلموها ويعلموها في الحضانات كوسيله عيش تعمليها تعلميها. خلاص؟ يبقى اول حاجه لوحه زي دي بتعملي ايه؟ بتشتغلي عليها يوميا طول الاسبوع. العيال بيروحوا الحضانات بتشتغلي عليها في الحروف كلها. العيال قاعدين معاك، انت تقولي الاول بالصوت بتاعك اللي بتطلعي الحرف صح، والعيال يردوا وراك، وبعد كده توقفوا واحد واحد يقول ويرددوا. تمام؟ يبقى لما اقول اول حاجه تعالوا قولي يا ولاد اسماء الحروف، يبقى انا دلوقتي هشتغل على ايه؟ على اول حاجه اللي هي اسماء النمره واحد. يبقى انا خدت العيله ديت، انا خدت عيله الحروف بقى اهي. العيله ديت مكونه من ايه؟ اول حاجه قلنا كام؟ 29 فرد اللي هو ايه؟ حرف. طيب كل واحد ليه اسم؟ ايوه تمام، كل واحد ليه اسم، كل واحد ليه شكل. ايوه ليه اول في اول الكلام شكل، في اول الكلام غير الشكل الاصلي بتاعه، او الكلام وصل كده وكده. ليه صوت؟ ليه ايه صوت؟ تعالوا نطبق الكلام ده بقى على الحروف ونشوف ازاي. انا لو مسكت اول حاجه، انا يمكن عامله هنا ايه؟ همزه مزوداه. يعني انا دلوقتي اي حروف هيتعمل لك من اول الايه؟ الالف كده، اللي ما بيجيبوش الهمزه لما هو كده. انا هنا عامله هنا اهوت ايه؟ يعني هعمل كده اهوت الاول كده الف كده اهوت، خلاص همزه هي وبعدين الالف، او العكس الالف والهمزه مش مشكله. خلاص؟ يبقى نقول ايه؟ همزه هنطقها لك بقى، ودي اسمها ايه؟ يبقى دي اسمها ايه بقى؟ همزه. طبعا انا العيال لسه العيال ماشيين، وطبعا هم بقى انا عاملاهم بيسجلوا في البيت ويسمعوا ويظبطوا قدام الواجب. يبقى دي اسمها ايه؟ همزه. تمام؟ اسمها ايه؟ همزه. ما ينفعش اقول عليها الف بقى، ما ينفعش اقول على دي ابدا الف ابدا، الا اذا كنت قلت الف ايه؟ همزه. الف همزه. خلاص كده؟ يبقى اهي همزه او الف همزه. بعد كده الالف دي البيضه ديت اهيت هنا بينها، ده الف، ده اللي ما علوش حاجه خالص عصايه واقفاها، ده اسمه ايه؟ الف. تمام؟ يلا اسمه ايه؟ باء. باء. تاء في كتاب فتح الرحمن هتلاقي فيه الكتاب اللي انا واخدينه في المقرأ، فيه مكتوب الايه؟ الاسم والحرف وفضل الصحابه، وبيتباع الايه؟ الكتب بتوع نور البيان اللي عايز تشتريها. خلاص؟ كتاب فتح الرحمن. لو انت عايز تصوريه موجود فين؟ الكتاب فتح الرحمن. خلاص؟ هتلاقي فيه الحروف، فيه شغل بالسن بالنسبه لسن 3 سنين 4 سنين 5 سنين لغايه 6 سنين، والمستوى الاكبر بقى للطلاب نور البيان الكبار اللي هو من اول من 5 ابتدائي 4 ابتدائي ثانوي، الفتوحات الربانيه ده بنشتغل منه لان داخل فيه التجويد. خلاص؟ اللي عايز يشتري الكتب برضه انا مسهل لهم الدنيا. طيب انا دلوقتي ايه؟ اتفقنا اسماء الحروف قلنا ايه؟ همزه، الف، باء، تاء، ساء. انا بقى هنيجي نتكلم طبعا انا ليه بقول ساء؟ بطلع طرف لساني ساء. خلاص؟ اللي هو ايه؟ نوع الحرف، وهكتب هنا ايه؟ نوع. خلاص كده؟ يبقى انا هزود حاجه كمان ايه؟ نوع الحرف او الصفه بتاعته او صفته. خلاص؟ تمام.